مساء الخير متابعيني الحلوين، شلونكم وشلون صحتكم؟ اليوم رجعنا لكم فيديو جديد وهي طريقة القيمة العراقية. هسه أول خطوة عندنا، خطوة نبدي بيها متابعيني. هنا عندي نص كيلو لحم حطيته، وعندي نص كيلو حمص حطيته هنا، وحطيت مي وخليناه يفور يستوى على كيفه. متابعين، نجي للخطوة الثانية، نغسل التمن وننقعه. عندنا تمن هنا 3 كلاصات، نغسله وننقعه زين ونكمل. هسه متابعيني نحط الزيت ونخليه يحترق شوية ونرجع نطبخ التمن. بعد ما غسلناه غسله زينة ونقعناه، هسه نطبخ التمن. الملح قلنا حسب الرغبة، احنا هاي الملح كافي. نخلي التمن يكمل يتهدى. حبايبي رجعنا لكم. عندنا البهارات مالت القيمة، عندنا خاشوقة دارسين، وعندنا خاشوقة نوم بصرة، وعندنا خاشوقة ملح، وعندنا خاشوقة هيل. هاي الروايح البهارات مال القيمة. زين، هسه نرجع نثرم البصل. رجعنا لكم وهرسنا هذا اللحم والحمص. شلون هرسناه؟ شوف شلون هرسناه، شوفوا شلون هرسناه. نكمل الهرس ونرجع لكم. رجعنا لكم، راح نطبخ المرقة. حطينا الزيت شوية احنا، وراح نقلي البصل، نحمس البصل. هذا التمن، شوفوا شلون صار التمن هنا، استوى عندنا التمن. تابعينا، رجعنا لكم. شلون حمسنا البصل بهذا الشكل، بهذا الشكل نريده هيك اشقر. هذا هسه راح نضيف المعجون، نحمس المعجون في الزيت. نحمس المعجون مع البصل. نحمس المعجون في الزيت، نظل نحمس في المعجون لما تروح الزفرة مالته. متابعيني، هسه ندير اللحم المهروس والحمص ونعطيه حمسة، نظل نحمس بيه المعجون. هسه متابعيني نضيف الروايح. الروايح قلنا خاشوقة من نوم بصرة، خاشوقة من الهيل، خاشوقة من الدارسين، خاشوقة من الملح، ونظل نحمس بيها. نظل نحمس لحد شوية ما تاخذ. ما اقول لكم الريحة من الروايح الطيبة. هسه نضيف التشريح مال اللحم اللي ستونا به اللحم والحمص. نخليها تتهدى. حبايبي متابعيني الحلوين، رجعنا لكم وهاي غدانة، وهاي شوفوا شلون طيبة القيمة، شوفوا شلون خفيفة وطيبة. وهاي سهمنا وسهمكم العافية. استودعكم بأمانة الله.